بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما ربحت تجارتهم فما ربحت تجارتهم فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين وما كانوا مهتدين وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا كمثل الذي استوقد نارا كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله أضاءت ما حوله أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم ذهب الله بنورهم ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات وتركهم في ظلمات وتركهم في ظلمات وتركهم في ظلمات لا يبصرون لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون فهم لا يرجعون فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء أو كصيب من السماء أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق فيه ظلمات ورعد وبرق فيه ظلمات
ظلمات ورعد وبرق